صباح الخير عليكم. اليوم راكم مع طاطا حبيبه، جبت لكم pain baguette اللي فيه كيلو فرينه، une cuillère à soupe de sucre، une cuillère à soupe de levure de boulanger، 20 g de sel، un peu de 50 g de levain préparé auparavant et 600 g d'eau، وتخلطوا كلش، تخلوه يخمر، ومن بعد لازم ندير لكم فيديو كاملة بالتدريج ان شاء الله. هاوليك.